عليكم الخوت. اليوم غادي نكملوا الفيديو الثالث اللي كندويو فيه على الالكترونيك دو باز بالنسبه للناس ديال اس ام بي اس 4. المهم هاد لي زامبيدونس هاد راه شفناهم، هاد لي نوطاسيون امبيدونس راه شفناها في الاس 3. عندنا الامبيدونس كاينه ار وكاينه ال وكاينه زد، كل وحده كنرمزوا ليها مثلا زد راه هي 1 على جي سي اوميغا، زد ار هي ار، و زد ار راه هي جي ال اوميغا. كنا كنعرفوا ان الجي راه هي جي راه هي اي اللي قرينا في الاعداد العقديه، راه اي او كاري راه هي موانزه، يعني الا كانت اي او كاري راه هي موانزه. المهم هنا دابا غنحاولوا نديروا واحد لابليكاسيون على هاد لاكورب اللي حدانا. هنايا جوج، هنايا عندنا واحد لي فلتر باسيفا، وهنا عندنا فلتر باسا، يعني كيكون في الماكس وكيهبط للمين، وهنا كيكون في المين وكيطلع الماكس. اللي كيكون في المين وكيطلع الماكس عفوا كنسميوه الفلتر باسو، وهذا كنسميوه الفلتر باسيف. المهم قبل ما ندوز لابليكاسيون ديال هاد الجوج باش نعرفوا فين هو الفلتر من السيركوي، نرسم هاد الجراف واش رسم هذا ولا لا. قبل ما ندوز لهذا خاصني ضروري ندير واحد النوطاسيون ديال اي و ار. المهم الخوت قبل ما نبدا ندير لابليكاسيون على دوك الجوج ديال لي سيركوي خاصني نفهموا كل ما كتفاري ار ولا اي شنو كيطرى الطونسيون، شنو كيطرى التيار. بار اكزومبل هنايا الا خدينا هاد الريزيستانس، هانتوما خوتي عندي الريزيستانس الا كانت اي كتمشي للزيرو، دونك هنايا غادي تصاوب غير عندنا اي ار كتساوي ار فوا اي. دونك الا جبتي ار من هنايا راه لا، الا جبتي اي غتهبطها هنا، دونك ار غتساوي لك هي اي على اي. دونك فين ما غتمشي الا مشات ار هنا مثلا، عطينا هنا الا مشات اي للزيرو، هنا لاحظتي الا مشات اي للزيرو، الا مشات اي للزيرو شنو غتولي لك؟ كتولي لك اي على زيرو. اي على زيرو راه هي لانفيني، دونك اي زيرو على لانفيني، دونك هذاك الشيء علاش ار راه كتمشي لانفيني. وفيما كيكون انتيغريبتور اوفير راه كيكون عندنا طونسيون ديفيرون دو زيرو. الا مشينا لاي طونفير لانفيني، الا ولات لك هنايا اي طونفير لانفيني غتولي لك اي على لانفيني، دونك هذه كامل فين غتمشي للزيرو. دونك هذاك الشيء علاش الريزيستانس راه كتفاري للزيرو. ولا كان عندنا فيل هنا راه هذا راه فيل، الا كان عندنا فيل راه اي راه الطونسيون كيساوي لنا زيرو. المهم سالينا من الريزيستانس ندوزو دابا للكاباسيتي. المهم الكاباسيتي حتى هي الخضره بحال زد كتساوي 1 على جي سي اوميغا. الموديل ديالها راه كنحيدو غير الجي، كتبقى لنا 1 على سي اوميغا. المهم خوتي راه رايحين يلاه بدينا الالكترونيك دو باز، اللي غيتبع معايا راه غيفهم. هنا الا كانت عندنا كاباسيتي، هنا عندنا جوج ديال الحالات. يقدر يكون عندنا هنايا با فريكونس، يقدر يكون عندنا هو فريكونس. الا كان عندي با فريكونس اوميغا راه كتمشي للزيرو. دونك هاد لابليكاسيون غتشد وحده في هادو، غادي ناخذ مثلا زد وتاخذ الموديل، ولا تاخذ وحده فيهم خديتي ناخذ 1 على جي سي اوميغا. دونك هنايا الا مشات لينا اوميغا للزيرو، الا مشات لنا اوميغا للزيرو، دونك هادشي كله غيمشي للزيرو. و1 على زيرو راه هي لانفيني، دونك زد سي فين غادي تمشي؟ زد سي يعني ديال، دونك زد سي راه غتمشي لانفيني. الا مشينا خدينا في لوت فريكونس اوميغا فين غتمشي لانفيني، دونك 1 على لانفيني زد سي راه غتمشي لينا لزيرو. كيما كتشوفوا هنايا زد سي غتمشي لزيرو. هنايا الا بغينا نجبدو اي راه سهله، كناخدو شنو هو اي، راه هو شنو هو اي، راه هو زد سي فوا اي، يعني زد سي راه هو يقدر يكون ان جي سي اوميغا ولا يكون ار ولا. دونك الا مشات لينا زد، لا بغينا حنا نجبدو دابا من هنايا اي، دونك اي ايكالا شحال؟ اي غادي تساوي لينا اي على زد. دونك الا مشات لينا زد لانفيني راه اي على لانفيني، حيت هنايا زد هي في لانفيني، دونك اي على لانفيني هادشي كله فين غيمشي لنا للزيرو. ملي كتكون زد في لانفيني اي كتمشي للزيرو، ملي غتمشي زد لانفيني هادشي غيساوي لنا زيرو. وكذلك ملي غتكون لينا زد كتساوي لنا زيرو، هادشي فين غيمشي لانفيني، يعني ديفيرون دو زيرو. هذا غير باش نبقاو عاقلوا على الديمونستراسيون ديالها. المهم اخوتي دابا غندوزو لاخر حاجه اللي هي البوبين. المهم هاد لابليكاسيون الثالثه راه سهله، راه اي واحد كل واحد غادي يدرك سميتو وغادي يخرجها لراسو كما درنا لزد غنديرو هنا. اش غناخدو؟ حنا غناخدو نسميوها زد ال. اول حاجه كنحط زد ال حدايا هنا، وكنحط شنو غنحط؟ جي ال اوميغا. دونك اول حاجه نشوف واش حنا خدامين في لوت فريكونس ولا في با فريكونس. يعني
اوميغا، هاد بيلساسيون اوميغا هي اللي كتحدد لي واش حنا في لوط فريكونس ولا في با فريكونس. يعني ملي كتكون عندنا اوميغا طونفير زيرو راه غتعرف حنا خدامين فاش في با فريكونس. ملي غتكون اوميغا طونفير لانفيني غتعرف راك خدام في لوط فريكونس. مشينا دابا لبا فريكونس كنشوف اوميغا طونفير زيرو، هنايا ما عندي ما نحول اوميغا طونفير زيرو اوتوماتيكمون زد غتكون طونفير زيرو. هاي الا مشينا اوميغا طونفير لانفيني دونك زد حتى هي غتكون طونفير لانفيني، هذا لانفيني هذا لانفيني. اي الا بغينا نجبدو هنايا قلنا ديما فاش كتكون عندنا زد ايكالا زد طونفير زيرو ديفيرون دو زيرو، مناش كنجيبوها من هادي اي ايكالا زد فوا اي. دونك سي دونك نجبدو بعدا اي ايكالا اي سور زد. دونك الا مشات لينا زد لزيرو هادشي كله فين غادي يمشي؟ غادي يمشي لانفيني، دونك ديفيرون دو زيرو، هي هادي ديفيرون دو زيرو. وإلا اي مشات لينا لانفيني دونك هادشي غيساوي لنا زيرو. المهم الخوت هذا غنحتاجو هادشي بزاف ملي غنخدمو نبغيو نحدو لاكورب ديالنا.